الغزالات ديالي، خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى تكونوا بصحه جيده وسنه سعيده باش ما تمنيتوا نتوما وليداتكم ووالديكم وخوتكم، ونتمنى داكشي ما حققتوش في 2019 تحققوه في 2020 ان شاء الله يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم واحد العشاء خفيف ظريف انا وراجلي، اللي ديجا يعني بمناسبه راس العام، واخا ماشي شي حاجه كبيره، اللي حنا ديجا درنا العشاء الكبير، درناه نهار 25 مع لا فامي ديال راجلي الفرنسيه هنا في فرنسا، وداز صراحه مزيان، وفرقنا لي كادو، راني حاطه الفيديو نيت ديال لي كادو والنهار اللي دوز والعشيه اللي دوز وكلشي معاهم ان شاء الله. هنا راني غندير كيف ما كيقولوا غندير عشاء خفيف ظريف، صراحه هو جايب تقريبا كلشي واجد من برا، شرا لي بودان بلون، واحد اللعيبات هاد لي بودان بلون هما هادو، هما واحد اللعيبات كيكونوا مصايبين دايرين بحال السوسيس، مصايبين باللحم ديال باللحم ديال سميتو ديال العجل ولا العجل، المهم شي حاجه العجل ولا لو فو سميتو داك العجل التصور، هما هادو والحليب. صراحه قلت ليه انا جيب لي شي حاجه حلال، ما بغيتش ناكل شي حاجه حرام، فدايرين بحال هكا كيطيبوا في سميتو، كيطيبوا في المقله في الزبده، وجاب هاد لي نوا سانجاك هادو كيكونوا معامرين فيهم لي فخوي ديال الماغ، وفيهم معامرين بسميتو داك كاينين في هاد لي نوا بحال هاد لي كوكياج هادو بحال هادو كيقول لهم لي نوا سانجاك هنا في فرنسا، جابهم واجدين كتدخلوهم غير في الفران عليهم فخوماج داكشي يدخلوا غير الفران قبل ما يتنكلوا. وشرا كيف ما كيقولوا حلوه على حساب راس العام، حلوه يعني حلوات صغارين يعني دي بيوش بالشوكولاط وداكشي صغيورين، غير لينا يعني حنا بيناتنا، وبغينا نديرو كيف ما كيديروا غير عشاء يعني عادي نحتفلوا بيناتنا كيف ما كيقولوا. هنا انا بغيت نصاوب واحد المملحات، غير يعني غير واحد البلاصه ديال المملحات. عندي هنا البلون بولي فومي، هو هذا نوريكم، هذا البلون بولي هذا، وعندي هاد لي باتون كراب هاد السيرومي هذا، كنجيب ساهلين كديرهم غير كتلفوهم في هاد البلون بولي بحال هكا، هانتوما كتلويوهم بحال هكا، كتجيبوا الموس وكتقطعوهم غير شويه، كدير عليهم كتشكيو عليهم بحال هكا باش ما يخرج لكمش داك السيرومي من البلون بولي، كتقطعوا الطريف الاول، هانتوما كتجيو هنا، هانتوما كيجيو بحال هكا عادي، ماشي شي حاجه شي حاجه. درت هاد العمود كبير على ماشي مشكل، نشارك معكم كنشارك معكم داكشي عادي بلا زواق، داكشي كيف ما كيقولوا كيف ما جا هو هذا. هانتوما هانتوما كيجي غزال صراحه، غير مملحات بسيطه، وغندير معاهم الفريت ان شاء الله. جاوني هاد العصيوات كبارين بزاف، او ناريه دي مدراد شويه، هاد الشيء قليل وباغا ندير فيه هاد المدراد، حيدوها نتوما نديرو في هاد الشيء غير صغير. هانتوما هو هادو راه جايين شويه هايلين، ناريه انا على هاد هانتوما شي حاجه. هانتوما بقاو معايا تنكمل لكم الطريقه ديال لي بودان، الطريقه ديال المملحات، وليش كندير. هانتوما الخوت عاوتاني غنجيبو هذا، وغادي نديرو فيهم هاد لي باتون كرابهم ديجا مصايبين بحال هكا، غادي ندلويوهم هانتوما. كنقطعوهم
صراحه كيجيو رائع والله، بهذا المذاق ديال البولي فومي مع السوري كيجيو صراحه غزيولين. وكديروا لهم العسيوات يجيو بحال هكا. نكملوا هاد اللعيبات بحال هكا. ايوا ونرجع معاكم نتوما انا اللي كنبقى نتلمت اصلا على شي كنتلمت على راجلي كيهضر مع عيطو شنو كيقول، وفي نفس الوقت كنصايب. المهم هانتوما غنكملهم كاملين بحال هكا. غادي نكمل هاد اللعيبات بحال هكا بهاد الطريقه هذه فوالا. وديك الساعتين غادي نشارك معكم داكشي الاخر، يعني غادي نصايب الفريت. وهذا الشيء كيف ما قلت لكم هاد لي نواد سانجا كنديرهم بلاتي في الفران، وهذا غنديروه مع الزبده يعني الثقله. هادو كتحيدوا لهم هاد لابو، كتحيدوا لهم هاد سميتو، كنحيدوا لهم هاد لابو هادي، كيداروا كيتقلاو. صراحه اول مره غادي ناكلو، ما عرفتش دابا نشوفوا ونجاوبكم. Et puis, essayez de bien la finir et surtout bien de la démarrer. Oui, exactement, Nanou. Merci beaucoup. Vous ne prenez pas trop la tête parce que c'est important d'avoir une vie un peu heureuse et puis il y a déjà toujours tant de misère dans les trucs. Ouais. Je vous embrasse tous et puis bonne soirée. Merci, Nanou. Je t'embrasse. Bisous. Et à demain. Au revoir. À demain, Nanou. Au revoir. Au revoir. هذه عكوز سعيطات لي مسكينه باش تقول لي انا سعيده. الله يخليها لي والله يطول لي في عمرها يا ربي. صراحه سيده ونعمه يعني الانسانه. حيت حنا واحد الاخر كياخذ واحد النظره كيقولوا ان النصارى ماشي مزيانين وان النصارى كذا، ولكن صراحه قلبهم كبير كبير كبير. انا جربت من عكوزتي صراحه انسانه ظريفه مسكينه، الله يطول في عمرها، عندها 94 عام وباقا شاده في راسها. الله يخليها لنا يا ربي. وهذا الشيء اللي بغيت نقول ليها. غادي نكمل لكم روتيني العشائي المسائي. هنا راني غادي نقشر شي بطيطات ندير الفخيت. صراحه القضيه ديال باش نيبوشي نقشروا بطاطا بحال هكا. زعما شتوني كيفاش كنقشر بطاطا بروفيسيونيل ياك. قلت لكم غنقشر البطاطا، ندير الفريت نديرها في الفريت، لا ماشي في المقله ديال الفخيت، شي حاجه نيت بروفيسيونيل باش تطلع الفخيت واعره مزيان. غادي نقول لكم واحد القضيه، بالله انا الفخيت كنقليها 2 مرات. يعني القليه الاولى كتطلع فيها مزيان، ديك الاخر كتكون باقا رطبه، يعني كتطلع فيها كتكون الزيت سخونه، كتكون الفريت دخلها كيف ما كيقولوا الطياب، ولكن باقي ما مقرملاش. الوغ كيفاش كندير لها؟ كنسيها، يعني كنحيد الشبكه ديال الفريتوز، كنهزها، كنفط مزيان داك الزيت، وكنحط الفريت كنخليها كنتسنى عليها واحد شويه، واحد 4 دقائق، حتى عاوتاني كترجع ديك الزيت تسخن مزيان. وكندير الفخيت، ملي كنديرها كتقرمل، كتولي صراحه بحال ديال الزنقه ولا كثر كاع من ديال لي غيستو، كتكون غزاله. غير ديال لي غيستو كتكون كيشريوها سورجولي، يعني مصايبه وديجا وشحال وهي في الفريغويات كتلاوح، ولا ما نعرف كيديروا لها في دوك الميكات، كيجمعوها في دوك الميكات ويقليوها في الاخر. المهم كيف ما قلت لكم انا كنقليها 2 مرات، يعني كنقليها الطريقه الاولى اللي قلت لكم، دابا نوريكم كيفاش كنخليها تدخل معاها الطياب، حتى اللي كنحيدها في الشبيكه ديالها وكنردها في القليه الثانيه. منين كتسخن الزيت مزيان ديك الساعات فين كتقرمل، كتولي يا سلام الفريت نيت اللي ما شهيتكم فيه. وهانتوما معايا. ونسيت ما قلت لكمش ان حتى هاد الفواغرا، ما عرفتش هاد الفواغرا صراحه العام اللي فات كانوا داروا، حيت هما معروفين هنا في فرنسا كيديروا في راس العام هاد الفواغرا هذا، ولكن انا ما عرفتش شنو هو، كيقولوا الفواغرا، يعني الناس اللي عايشين في فرنسا وعايشين في اوروبا كيعرفوا. صراحه هنا كيتباع، المهم الصراحه شويه غالي، ولكن ما عرفتش باش مصايب. المهم كيقولوا له فواغرا، ما عرفتش باش مصايب، تيجي راجلي ونقول ليه باش مصايب، ونقول لكم معلومه مفيده. هانتوما
هذا كيتنكل هكا يعني هكا مصايب مشري طايب وهذاك. هنا كيف ما قلت لكم راني شاركت معكم. هنا كيف ما قلت لكم غندير الفخيت. هنا راني صايبت هاد اللعيبات هنا في الاخر صافي. غنطيبو هادشي وغنحطوه داكشي على الطبيله وناكلوه. لا غنرميوه غناكلوه زعما. وهانتوما كيف ما قلت لكم هنا راجلي راه غيجي يعاوني حيت هو اللي كيعرف كيفاش غيدير هاد البودان بلون باش يصايبو. ستيفان tu dis bonjour. Bonjour à tous. Salam alaikum salam. Donc je vais enlever la peau du boudin blanc. هانتوما هنا كيف ما قلت لكم العشاء هنا كيحيد لابو البودان بلون. غادي يحيد هاد لابو هادي و ابري غادي نديروه يتقلى. tu vas le faire cuire dans la poêle c'est ça. غادي يقلي في المقله شويه ديال الزبده. فوالا وغنديروا لي فريت. وهادو لي نوا سان جاك ها هما كيف ما قلت لكم. هنا راني شعلت على الفريتاج على وديت الفريت. وهنا نتوما كيحيد على حساب البودان بلون على وديت راس العام. يعني كنديروا داك العشاء ديال راس العام غير انا وهو وراجلي. نتوما هنا كيحيد. اي سي كوا لو بودان بلون؟ سي كوا ouais. C'est du veau. Ouais. Avec du lait. Ouais. Et des truffes. C'est quoi des truffes? C'est un genre de champignon. قال لكم البودان بلون. ouais. هانتوما كتشوفوا واحد داير بحال السوسيس باللحم ديال العجل ما عرفتش العجل ولا الباف ولا. والحليب واحد النوع ديال لي شامبينيون يا لي شامبينيون واحد النوع من لي شامبينيون مصايب كيدار هكا في كيف ما كي du sel du poivre دو سيل دو بوار. قال لكم الملح بزار. وهنا غادي نديروه هانتوما رساله ليه التقشر يعني حيد له كامل ديك القشره. وهذه هنايا لابو فوالا. وابخي غيديرها غاديرو يتقلا. tu vas le faire cuire maintenant ou tout à l'heure? Tout à l'heure là c'est les pommes. هنا راه دار لي بوم avec quoi? Alors les pommes c'est moitié de pommes. Ouais. J'ai enlevé les pépins et le trognon. Ouais. J'ai mis une tranche de pain d'épices. Ouais. Sur la tranche de pain d'épices, j'ai mis du beurre de micelle. Ouais. Au-dessus, j'ai mis une tranche de citron. Ouais. J'ai posé les moitiés de pommes sur chaque tranche de pain d'épices. Ouais. J'ai mis au four avec un peu d'eau et j'ai laissé cuire que ça caramélise. ها هما جاي هذا التفاح جاي بحال الشكل ديال الكراميل. دار فيه شد تفاحه كبيره قسمها على جوج. دار من التحت ديال التفاحه دار شويه ديال الزبده في هذاك اللي غيدخل الفران. ودار لو بان ديبيس واحد الخبز كيكون مصايب فيه يعني واحد الخبز حلو كيكون فيه شحال من حاجه مصايبه كيدير حتى هو والزبده. وهنا كيف ما قلت لكم جي ديجا بريزونطي مي جو سي با سي كوا دون. Alors ça c'est des coquilles de noix de Saint-Jacques. Donc les Saint-Jacques c'est un mollusque, un coquillage. Ouais. Donc il y a les Saint-Jacques, il y a du champignon. Ouais. Il y a une sauce Ouais. une blanche qu'on appelle qui est faite avec de la farine et puis l'eau de cuisson des Saint-Jacques. Ouais. Et là moi je les ai achetés tout préparés, hein. C'est pas nous qui les avons préparés. Ouais. Et c'est des noix de Saint-Jacques au champagne. هما هادو لي نوا سان جاك اللي قلت لكم او شامبان. Au champagne. Bon, il n'y a pas beaucoup de champagne, c'est pour donner le goût. Et هاد لي ici, نوا سان جاك بالشامبان. ici c'est du foie gras de canard, de d'oie. دو دوا. Ouais. جو كوني مالكم. هنا الفوا غرا. الناس اللي ساكنين في فرنسا عارفين شنو هو الفوا غرا. C'est pas de la loufe, hein. C'est du foie gras d'oie. دوا با. Donc ça se mange, ça se mange comme ça. Voilà, ça se met tartiné sur des toasts grillés. هنا هادو كيديروه على دوك لي توست على داك البان دومي ولا غريه كيدهنوا به الخبز وكياكلوه. Donc on va se régaler les amis, franchement ça va être génial. وهنا لي فريت هما راه دايرين. هنا غنديروا لي فريت. Et ça c'est Zara qui a préparé. هنا كيف ما قلت لكم لي بتي تروك لا اللي درت بلو بولي فومي ودوك لي باتون كراب اللي كنقولوا سيرومي. وحنا وحلوه راه ديجا شراها. وهنا شاري العصير وبيتي داكشي غنديرهم في الثلاجه. بيتي البيريي غنديرهم في الثلاجه. وكيف ما قال لكم على هاد لي نوا سان جاك كيف ما قلت لكم واحد النوع ديال الكوكياج كيكونوا فيه لي شامبينيون واحد لا صوص والفرomage والشامبان. فوالا
نتوما، وغادي تبقاو معايا حتى نوريكم يعني النهايه ديال الغوبا. هانتوما هنا درت الفريت، هو راه درت الفريت دارو راجلي هنا كيتقلى. هنا غير غتدخل فيه الطياب غيحيدو، وديك الساعتين غيعاود يديرو باش يتكرمل. وهنا داير الزبده باش يطيب هاد السوسيسون هذا. راه داير الخبز كيت في هاد لا ماشين باش يتكرمل على وديت لو فواغرا. وهنا راه دخل لي كوكي سانجاك دخلهم في الفران باش يتكرملوا حتى هما. فوالا. وانتما الخوت هادشي وجد يعني لي نوا سانجاك كاينين هنا. الفواغرا راه داروا على الخبز اللي قلت لكم كرملوا. عصير عندنا هاد العيبات سميتو يعني هنا الفريت يعني عشا خفيف ظريف، هو راه ديجا بدا كياكل. انتما كتشوفوا يعني ماشي شي حاجه. المهم كيف ما قلت لكم سنه سعيده باش كتمناو يا ربي ويدخل عليكم بالصحه والسلامه وعلى والديكم. فوالا. ستيفان راه بدا الماكله ما كيتسناش. هذه الديسير هانتوما كتشوفوا اللي قاتو ولدي راه لي قاطو حيد لهم الشكلاط كامل من الفوق. راكم عارفين الوليدات الصغار مع لي قاتو. فوالا.